مرحبا، سأحكي لكم اليوم قصة الكلب والجزار. هي قصة رائعة نتعلم منها أن هناك من يعمل بجد واجتهاد وبأمانة، وقد يكون همه إسعاد غيره، لكن للأسف لا يجد التقدير أبدا، أو على الأقل كلمة شكر. كان هناك جزار ينظر نحو باب محله، وإذا بكلب يدخل عليه، فسارع إلى طرده، وبعد مدة عاد الكلب مرة أخرى، فنهره الجزار بشدة، ولكنه فوجئ حينما رأى ورقة صغيرة في فم الكلب كتب عليها: لو تكرمت أريد فخذا من اللحم و12 قطعة من النقانق. وكان مع الورقة المبلغ المطلوب. دهش الجزار لما يراه، لكنه استجاب لما طلب منه، وعلى وجهه علامات الذهول، ووضع الطلب في كيس علق طرفه في فم الكلب. وبما أن وقت إغلاق المحل قد أزف، فقد قرر الجزار أن يغلق محله ويتبع هذا الكلب العجيب. ووصل الكلب مسيره في الطرقات، والجزار يتبعه خفية. وكلما وصل الكلب إلى نقطة عبور وقف بكل هدوء، ثم يعبر بعد إضاءة الإشارة باللون الأخضر. وعندما وصل الكلب إلى محطة للحافلات، بدأ ينظر نحو لوحة مواعيد وصول الحافلات، بينما الجزار يراقبه باستغراب، بل وازداد ذهوله عندما قفز الكلب إلى الحافلة فور وقوفها. لحق به الجزار دون تردد، وجلس بمقربة منه. ولما اقترب الموظف المسؤول عن جمع التذاكر من الكلب، أشار الأخير إلى تذكرة بلاستيكية علقت في رقبته، واكتفى الموظف بإلقاء نظرة سريعة عليها ليواصل سيره. لم يصدق الجزار وباقي الركاب ما يرون. وعند اقتراب الحافلة من محطة قريبة للواجهة التي كان يقصدها الكلب، توجه إلى المقعد المجاور لسائق الحافلة، وأشار إليه بذيله أن يتوقف. وعند وقوفه نزل الكلب بثقة كما ينزل ركاب الحافلات، وانطلق نحو منزل قريب، ثم حاول فتح الباب لكنه وجده مغلقا، فاتجه نحو النافذة وأخذ يطرقها مرات عدة برأسه. وفي أثناء ذلك رأى الجزار رجلا ضخما يفتح باب المنزل صارخا في الكلب المسكين، ولم يكتف بهذا، بل وركله بشدة كأنما يريد تأديبه. لم يتمالك الجزار نفسه من شدة قسوة المشهد، فهرع إلى الرجل ليمنعه وقال: اتق الله يا رجل في هذا المسكين، فهو كلب ذكي جدا ومميز. فأجاب الرجل بامتضاض شديد: هذا الكلب ليس ذكيا، بل هو عين الغباء، فهذه هي المرة الثانية في هذا الأسبوع التي ينسى فيها مفاتيح المنزل. إذن فالعبرة من هذه القصة هي: من الصواب التركيز على المهارات لا على الإخفاقات.